السلام عليكم. نتمنى ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو احسن الاحوال. واليوم بغيت نشارك معكم واحد الوصفه اللي هي طبيعيه ديال هاد النزله ديال البرد اللي هي الكحه وملي كيكون الصدر عامر. وهذه واحد الوصفه طبيعيه فيها جوج المكوناتين اللي هو الثومه الحمراء والعسل الحار. من الافضل يكون العسل ديال الدغموس. واخا نشرح لكم ساعه ديال المكانه وكثر ما غاديش زعما نوصف لكم هاد الوصفه قداش هي زوينه ومفعله. انا كنت مريضه وشدني هاد النزله ديال البرد والكحه وما كنقدرش نهضر كتشدني الكحه ملي كنسخن صافي خلاص ما بحال الا شدتني العوايه ما كتخليني نتنفس كاع. ولكن جميع الادويه اللي قال لي شي حاجه كنديرها، جميع يعني الدواء ديال الفارماسيان ولا طبيعيين ولا كلشي جربتهم. هذه هي الاخرى هي الثومه الحمراء. الثومه الحمراء البنات افيكاس، يعني وصفه سحريه. الدراري الصغار الا كنتو غادي تستعملوها للدراري الصغار غادي تسلقوها في الماء بجلوف ديالها وغادي تولي بحال الكريم وتخلطوها مع العسل. تبقاو تعطي لهم معلقه صغيره في الليل، وما حيت هما ياخذوش في الصباح اللهم في الليل الا كان غياكلوها، ولكن راه هي دواء ديال بصح. حنايا الكبار كناخذوها خضره. هاد الدرس ديال الثوم اللي هو مفعل، هي راه ضد الجراثيم وضد الميكروب وزعما راه زوينه بزاف. واخا نشرح لكم حتى سميتو تانعيه راه تجربوها. وغناخذوا هاد الحبه والمعلقه صغيره ديال العسل، معلقه صغيره ديال العسل. من الافضل يكون العسل ديال الدغموس، العسل ديال الدغموس البنات. غادي نقشروا هاد الثومه وغنرجع معكم. وكان نجيب واحد الحكاكه اللي هي رقيقه وكنحكوها وكنخلطوها مع هاد العسل. ومن الافضل يكون العسل الحر، انا كنفضل العسل الحر. الا ما كانش العسل الحر ديروا العسل ديال السكر، ولكن ضروري شويه ديال الزيت البلديه. اصلا الثومه راه مره ما تقدروش زعما تاكلها هي بوحدها، داكشي علاش. ولكن العسل راه كيدير المفعول ديالو والثومه كدير المفعول ديالو. وانتم معايا ما تمشيوش فين، تبعوا معايا الفيديو حتى للنهايه وراه غادي يعجبكم ان شاء الله. هاد الدواء طبيعي، راه ما كاينش شي مطبخ اللي ما كتكونش فيه الثومه والعسل. العسل اي بيت راه كلشي الناس دابا راه يكون عندهم العسل في المنزل ديالهم، حيت هو الدواء. العسل الحر كما قلت لكم، اللي ما عندوش العسل الحر يدير العسل السكر، ولكن يخلط معاه شويه الزيت البلديه. ضروري الثومه تكون خضراء ما تكونش طايبه. الدراري الصغار اللي ما كيستحملوش هذاك المروريه ديال الثومه كنسلقوها في الماء نقشروها وكنديروها بحال الشكل ديال الكريم، كنمعسوها بشي فورشيط ولا هذا معلقه وكنخلطوا معها العسل وكنعطيوها للدراري الصغار. ولكن خاصنا نداوموها، ماشي نهار ولا جوج ولا يومين ولا 3 ايام، ولا نداوموها حتى كنشوفوا نفوسنا ما بقاتش فينا الكحه. جربوها وردوا عليا في لي كومونتير ديالي. كنشكركم بزاف الناس اللي داخلين عندي والناس اللي كيدعموني، وما تنساوش ليا لي لايك. والناس الجداد كنقول لهم ضغطوا على هذاك الزر الاحمر وشاركوا معايا وديروا الجرس. وها نتوما مرحبا بكم معايا في القناه ديالي. وها نتوما حبه وحده كما قلت لكم، اللي يقدر ياخذوا وحده في الصباح وحده بالليل. انا كنديرها غير في الليل، ولكن من الاحسن اللي فيه شي كحه ولا هذا ياخذها. الناس اللي كيكمي والناس اللي الله يعفو عليهم مساكن
من الاحسن ياخذوها في الصباح وفي الليل. انا كناخذها غير في الليل، والحمد لله الحمد لله مده 3 ايام خديتها ما عاودتهاش، وحاربت لي هذيك الكحه ما بقاتش فيا. نتوما كنحكوا بهاد الحكاكه اللي عويناتها صغيورين بحال هاد الشكل، ونخلطوها مع هاد معلقه صغيره ديال العسل. انا درت العسل دغموس، هي حيت كتهرس ليها هذيك الجهد ديالها، هي راه حاره بزاف الثومه وكتهرس ليها الجهد ديالها، ولكن راه الدواء فعال البنات فعال. نخلطوها مزيان حتى ما بقاش كتبان الثومه. هانتوما بحال هاد الشكل، وكناكلوها ونمشيو نغسلو فمنا ونمشيو نعسو. راه كتحسوا بواحد السخونيه طالعه في الصدر ديالكم، وديك الحريق اللي كيعطيكم ديك الكحه ولا هذا ما كتحسوش مازال بداكشي، كتحسوا غير بداك الصهد ديال الثوم بحال هذا الشكل. دابا كنلوحها في فمنا وكنسرطوها، ما نديرو ما نشربوا لا الماء لا حتى شي حاجه. اللي ما غاديش يصبر يقدر يشرب معاها شويه الماء يكون دافي ولا شي حاجه سخونه، ما يشربش الماء بارد. انا كناكلها هي بوحدها، ما كناخذ لا الماء لا اتاي لا حتى شي حاجه، وكنمشي نعس كنغسل فمي، كنحك سناني ونغسل فمي وكنمشي نعس في الصباح كنوض بخير وعلى خير الحمد لله. واقسم لك يمينا اقسمكم يمينا الى هذا الدواء الى فعال. جربوه وما تنسوش ديالي لايك الى عجبكم لا فيديو ديالي، والى عجبكم المحتوى ديالي. الى الفيديو القادم ان شاء الله.